بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده إن شاء الله هنتكلم عن الجيزمو 3D وإزاي نستخدمه جوه الزي برش، وهنشرح فيه تقريبا كل حاجة. فيلا بينا نبدأ. إزاي نعمل موف وسكيل وروتيت جوه الزي برش؟ الإجابة باختصار حاجة اسمها الجيزمو 3D أو الترانسبوز لاين. وإحنا جوه الزي برش علشان نأكسس الجيزمو مود، يا إما نختار من هنا الموف أو السكيل أو الروتيت، وليهم طبعا اختصارات W E R، او ان انا ادوس W على الكيبورد. لو جينا هنا كده من السب تول وعملت insert وليكن كيوب 3D وجيت عملت سولو، بعد كده دوست F على الكيبورد، هلاقي ان الكيوب عندنا نازل بالشكل ده، والجزمو موجود في نص الكيوب باي ديفولت بالمنظر ده كده. تمام. طيب سواء انا عايز اعمل موف او سكيل او روتيت جوه الجزمو مود، لو جينا ضغطنا على السكيل او الروتيت او الموف ايا كان فيهم، او غيرناهم بالدبليو والاي والار، لو جيت غيرت كده موف سكيل روتيت، هلاقي ان شكل الجزمو نفسه ما بيتغيرش. طيب ليه كده؟ لان الجزمو 3 دي ده النيو واي اوف ترانسفورميشن جوه الزي برش، وفي بقدر اعمل الثري اوبشنز مع بعض سواء الموف او السكيل او روتيت. علشان بس يبقى في عندنا درايه بالسكيلينج والموفمنت والروتيشن، خلينا نطلع بره السولو مود وهاجي على الكيوب ده كده. لو شغلنا من هنا كده الترانسبيرنت مود ده كده، دوس كليك، هنلاقي ان الموديل بتاعنا من جوه اللي هو بتاع تي من تي ده السلحفه ده موجود جوه الكيوب ده. تمام. دلوقتي انا واقف على الكيوب، علشان اعرف انا واقف على ايه فهندوس شيفت اف، هيطلع لي الواير فريم كده كده، انا عارف ان انا واقف على الموديل ده من هنا. او لو جينا من السب تول عندنا هنا هنلاقي ان احنا في بوكس كده على الكيوب ده بشريطه كده رماديه تحت كده، فاعرف ان انا واقف على الكيوب ده كده. تمام. لو جينا بصينا هنلاقي ان الجزمو دوت موجود عندنا بالشكل ده كده. طيب ايه كل الانديكيشنز والمؤشرات اللي موجوده عندنا دي؟ اول حاجه عندنا هتلاقوا فيه زي برواز موجود بالشكل ده كده. تمام. البرواز ده هيعمل موف، ولكن بناء على السكرين اللي انا واقف عليها، بناء على الفيو بتاعت الكاميرا هيبدا ان هو يعمل موف بناء على الكاميرا اللي انا واقف عليها. ده بالنسبه للبراكتس او للبرواز الموجود عندنا ده. بعد كده في عندنا هنا كده دايره بالشكل ده، الدايره دي هتعمل روتيت ولكن بناء على السكرين برضو. تمام. فانا الموف من هنا وعندي الروتيشن من الدايره اللي موجوده عندي دي كده. اوكي. بعد كده في عندي الروتيشن بناء على السنتر بتاع الجزمو اللي موجود عندنا. فلو جينا بصينا هنلاقي في عندنا اول حاجه الجزء اللي باللون الازرق ده هيعمل روتيت في اتجاه الزد. اوكي. بعدين في عندنا الجزء اللي بالاخضر ده هيعمل روتيت في اتجاه الواي، وفي عندنا الجزء اللي بالاحمر ده هيعمل روتيت في اتجاه الاكس. نكتب كده هنا روتيت وهنا روتيت. تمام. دي الثري روتيشنز او الاكسس بتاعت الروتيشنز الاكس والواي والزد من الجزء اللي موجود عندنا ده هنا. طيب بعد كده في عندنا الموفمنت اللي هي الحركه. لو جينا بصينا لفوق ده هيبقى موف في اتجاه الواي، وفي عندنا هنا موف في اتجاه الزد، وفي الاكسس الثالث دوت موف في اتجاه الاكس. فاحنا كده عندنا الموفمنت والروتيشن بناء على السكرين موجود عندنا هنا وهنا، وفي عندنا الروتيشنز بناء على الجزمو الزد والواي والاكس. بعد كده في عندنا الموفمنت بناء على الواي والاكس هنا، وفي عندنا الزد هنا. اوكي. اخر حاجه موجوده عندنا المربع اللي باللون الاصفر ده اللي بيعمل سكيل للكيوب او للاوبجكت كله على بعضه في كل المحاور في الاكس وفي الواي وفي الزد. تمام. طيب فرضا انا عايز اعمل سكيل داون بناء على اكسس معين، اعمل ايه؟ لو بصينا على كل موفمنت اكسس او على كل سهم موجود عندنا هنلاقي في كيوب هنا، وفي كيوب باللون الاحمر، وفي كيوب باللون الازرق ده كده. اللي باللون الاخضر ده هيعمل سكيل في الواي بس، واللي باللون الاحمر ده هيعمل سكيل في الاكس، واللي باللون الازرق ده هيعمل سكيل في الزد. فاحنا كده قدرنا ان احنا نعمل سكيل داون او اب في المحاور الثلاثه منفصلين. تمام. طيب تعالوا نشوف الكلام ده كله ان اكشن. فخلونا نطلع كده بره. لو بصينا هنا اول حاجه قلنا عليها الموفمنت بناء على السكرين، حتى هتلاقيه هو هنا لو جينا وقفت كده هتلاقيه هو كاتب تحت موف سكرين، هنا روتيت بناء على السكرين، هنا روتيت بناء على الزد، هنا روتيت بناء على الواي، هنا روتيت بناء على الاكس، هنا سكيل في الاكس، وهتلاقي بيقول لك كنترول علشان تعمل كليب مع الحركه يعني، والت علشان تعمل سكيل في الواي والزد. هنيجي نشرح كل الكلام ده، ولكن انت كل ما بتقف على اي حاجه منهم وكل ما بتنور بالشكل ده بيجيب لك زي معلومات تحت يقول لك اللي انت واقف عليه ده بيعمل ايه. تمام. علشان احرك الكيوب
الكيوب حاجه اقف هنا كده وادوس كليك، هلاقي ان الكيوب بتاعي بيتحرك بالشكل ده بناء على السكرين اللي انا واقف عليها. تمام. وبعدين هقدر ان انا اعمل له روتيشن بناء على السكرين برضه اللي انا واقف عليها بالشكل ده. لو غيرت السكرين بتاعتي كده هيعمل روتيشن بالشكل ده ويحركه بالشكل ده. تمام. عايزين نعمل روتيت في اتجاه الاكس، فهنعمل روتيت في اتجاه الاكس بالشكل ده كده، اتجاه الواي بالشكل ده، اتجاه الاكس بالشكل ده كده. بعدين عايزين نحرك في اتجاه الواي، عايزين نحرك في اتجاه الزد، عايزين نتحرك في اتجاه الاكس بالشكل ده كده. طيب عايزين ان احنا نسكيل داون الكيوب ده في اتجاه الواي، فهدوس كليك على الجزء اللي موجود عندي هنا ده. تمام. او الكيوب ده هدوس كليك هلاقي ان هو بيضغط الكيوب بالشكل ده كده. ممكن نعمله اكتر من المنظر ده كده، فكده خلاه فلات في اتجاه الواي بالشكل ده. في اتجاه الزد بالشكل ده كده برضو اهوت معايا بالمنظر ده كده. تمام. وفي اتجاه الاكس بالشكل ده اللي موجود عندنا دوت كده. خلونا نجيب الكيوب ده قدام هنا كده وهاجي عليه من هنا كده اقول له سكيل في الاكس والواي والزد، فنعمل سكيل داون. بعدين هنطلع بره الاوبشن ده ونجيب عندنا الكيوب قدام هنا كده بالمنظر ده كده. اوكي. عايزين نشوف الاوبشنز الثانيه اللي موجوده عندنا. طيب دلوقتي احنا قلنا ان احنا بنعمل سكيل اب وسكيل داون في الواي بالشكل ده كده. اوكي. طيب فرضا دلوقتي انا عايز اعمل سكيل في المحورين اللي موجود عندي دوت اللي هو الاكس والزد. هعمل كده ازاي؟ لو انا عندي دلوقتي المحاور دي كده وانا عايز اعمل سكيل في المحور ده والمحور ده، فهروح على المحور العمودي عليهم اللي هو الواي وهدوس هنا الت وانا بعمل سكيل اب او داون، فهيبدا ان هو يوسع في المحورين دول. طيب خلونا نشوف كده. هاجي من هنا كده زي ما قلنا احنا عايزين نعمل سكيل اب في الاكس وفي الزد، هقف هنا كده وادوس الت وادوس كليك واسحب لتحت ولفوق، فهيعمل سكيل اب في الاكس وفي الزد بالمنظر ده كده. وانا واقف هنا لو دوست الت هيقول لي ان انت هتعمل سكيل في الاكس وفي الزد بالشكل ده. طيب لو دوست كنترول هيعمل كليب. طيب تعالوا نشوف كده هيعمل ايه. دوس كنترول زد وهاجي من هنا كده دوس كنترول كليك واسحب لتحت كده، هلاقي ان هو بيعمل كليب للموديل على بعضه. لو بصينا كده على الواير فريم هدوس كنترول واسحب لتحت هلاقي ان هو بيعمل كليب او بيقطع الموديل بتاعي بالشكل ده كده. ولو جينا من هنا كده هنلاقيه بيقطع الموديل بتاعي بالشكل ده كده. تمام. ومن الزد نفس الكلام. طيب عايزين في الواي وفي الزد، فهروح على العمودي عليهم اللي هو الاكس، هدوس الت واعمل سكيل اب وسكيل داون بالشكل ده. تمام. طيب دلوقتي احنا بقينا خبره في موف والسكيل وروتيت جوه الزي برش، فعايزين نروح للنكست ستيب او الليفل اللي بعد كده، ان انا عايز ان انا احرك او اعمل سكيل او روتيت بناء على مكان معين في الكيوب. وليكن مثلا انا دلوقتي عايز اعمل روتيت في الزد، فهو بيعمل روتيشن بناء على السنتر بتاع الكيوب بتاعنا كده. ولكن لو انا عايز اعمل روتيت من النقطه دي، يعني اجيب الجزم بتاعي ده وانقله في النقطه دي وابدا ان انا اعمل روتيت بناء على البوينت دي من هنا كده، فهعمل كده ازاي؟ هاجي على الجزم بتاعي، لو وقفت على البراكتس دي او البرواز اللي بره ده ودوست الت، هلاقي في عندي هنا القفل ده. اول ما هقف هنا كده دوس الت الاقي القفل ده بيفتح معايا بالشكل ده كده، وانا دايس الت بيفتح. اول ما اشيل ايدي مع الالت بلاقيه بيقفل بالمنظر ده كده. تمام. طبعا انا ممكن اروح ادوس عليه كليك اخليه فاتح على طول، او ادوس عليه كليك وابدا واقفله، ولكن بالالت هو بيقفل ويفتح معايا بالشكل ده كده. تمام. طيب عشان انقل الجزم ده من هنا واوديه عند البوينت دي، ففي طريقتين، في طريقه مانوال وفي طريقه اوتوماتيك شويه. طيب الطريقه المانوال انا هاجي بالالت هنا كده ادوس كليك واسحب الجزم بتاعي عندي فوق هنا كده. تمام. ولكن لو بصينا هنلاقي ان هو مكانه مش مظبوط، فانا محتاج ان انا اجي من الزاويه دي وادوس الت واوديه هنا كده، ونروح هنا كده وادوس الت واوديه هنا كده. احنا تقريبا عملنا بتاع حوالي 3 4 خطوات. اوكي. طيب في طريقه اسهل بكتير، هندوس كده كنترول زد عشان ارجعه تاني في السنتر، او بدل ما ادوس كنترول زد لو جيت على ديت كده هنا هيقول لي ودي الجزم ده للسنتر، فلو دوس عليه كليك كده هيوديها للسنتر عندي هنا كده. تمام. طيب الطريقه السهله ان انا هاجي هقف على البوينت دي وادوس الت كليك واسحب لحد البوينت الثانيه دي. تمام. طبعا هو ممكن ما يبقاش ظابط قوي بالمنظر ده كده. لو جينا من الفيو ده ممكن نطفي البرسبكتيف ونجيب ده هنا كده وادوس الت كليك واسحب عندي لحد البوينت الثانيه كده، هلاقي ان هو ظبط عندي بالشكل ده كده. تمام. طيب دلوقتي لو جينا من الروتيشن وعملت روتيت في الواي، فهو هيعمل روتيشن بناء على السنتر بتاع الجزم دوت. ولو جينا من هنا كده وعملت روتيت فهو هيعمل روتيشن بناء على البوينت بتاعتي هنا. ولو جيت عملت سكيل اب او سكيل داون فهيعمل بناء على السنتر بتاعي او بتاع الجزم الموجود عندي. فالطريقه السهله ان انا الاين الجزم على اي مكان في الموديل بتاعي، هدوس الت واروح على البوينت ادوس كليك واسحب لفوق كده، فهيوديه للنقطه الثانيه دي. اتاكد ان انا مفيش برسبكتيف شغال، لان هو ممكن ساعات يبوظ الدنيا بالبرسبكتيف، فممكن اطفي البرسبكتيف واجي على قد ما اقدر من الفرونت فيو، او مثلا نيجي
من الرايت فيو مثلا ايا كان الفيو بتاعي، وهندوس الت كليك واسحب بالشكل ده، هيجيب الجزم بتاعي هنا كده. في اي وقت انا عايز الجزم بتاعي يروح للسنتر بتاع الموديل، كل اللي انا عليا ان انا اعمله ادوس كليك على الرمز بتاع اللوكيشن الموجود عندي هنا ده. احنا دلوقتي قلنا ان الرمز ده هيرجع دايما الجزم للسنتر بتاع الاوبجكت، تمام. والقفل ده لو هو مقفول، فانا اي حركه هعملها هيحرك الموديل كله على بعضه، ولو شغلت القفل لقيته مفتوح، اي حركه هعملها على الجزم هو هيغير الجزم، غير مكان الجزم من غير ما يغير الاوبجكت نفسه، يعني مش غير ما يعمل اي حاجه في الاوبجكت يعني. اوكي طيب، في عندنا حاجه اسمها الريست، وفي عندنا رمز بتاع الهوم، وفي عندنا رمز اسمه الستيكي مود، تمام. وفي عندنا هنا مود للحركه هنتكلم عليها، ان انت ممكن تحرك اكتر من سب تول في نفس الوقت. وهنخلي الجير ايكون دي في الفيديو اللي جاي علشان فيها اوبشنز كتيره مش هنقدر احنا نغطيها في الفيديو ده. في الاول حاجه ادوس الت وادوس كليك واحرك مكان الجزم عندي هنا، واغير مكانه بالشكل ده كده، او اغير الاورينتيشن بتاعته، تقريبا بوصل الاورينتيشن بتاعته. اوكي لو دوست على الريست مش اورينتيشن وانا مش دايس الالت كده اهو، هيبدا ان هو يغير مكان الكيوب بناء على الاورينتيشن اللي هو عمله. يعني هو دلوقتي الفيكسنج اللي هيعمله هنا هيغير معاه الكيوب بتاعي بالشكل ده كده، تمام. طيب علشان ما اخليهوش يتاثر بالاورينتيشن بتاعه الجزم اللي بايظه دي وانا بعمل الريست، هدوس الت وادوس كليك، هيبدا ان هو يغير مكان او يرجع تاني الاورينتيشن بتاعه الجزم للمتوافقه مع البرنامج الاكس واي والزد بتاعه البرنامج يعني. وبعدين وانا دايس برضو الالت هدوس كليك على دي كده، هيبدا ان هو يرجع لي الجزم بتاعي في السنتر بتاع الاوبجكت بتاعي بالمنظر ده كده. وانا دايس الت لو دوست على الهوم دي، دوست كده كليك، هلاقي الجزم اختفى، راح فين؟ ولكن هو ما اختفاش. لو دوست اف على الكيبورد هلاقي ان الجزم بتاعي رجع للسنتر بتاع البروجرام. لو شغلنا الفلور كده هنلاقي ان الجزم رجع للسنتر بتاع البروجرام. فلو دوست كنترول زد وجينا على الهوم دي كده، ديت دوست كليك من غير ما ادوس الت، هلاقي ان هو بياخد الكيوب ويوديه للسنتر بتاع البروجرام. ولو دوسنا كنترول زد وقفنا عليها هتلاقيه بيقول لك مش تو اكسس، ان هو هيودي المش للسنتر بتاعت الاكسس بتاعت البروجرام. ولو دوست الت وانا بدوس كليك هيودي الجزم بس، تمام. في عندنا مود اسمها الستيكي مود هنا دي، خلاص. ديت لو انا جيت وهي مطفيه وحركت الكيوب بتاعي هلاقي ان الجزم بيتحرك معايا مع الكيوب بالطبيعي، ده طبيعي ان انا بحرك الاوبجكت الكيوب بتاعه بيتحرك معايا. طيب فرضا دلوقتي انا عايز احرك الكيوب ده من المكان ده اوديه هنا، ولكن اسيب الجزم ده في مكانه، يعني اسيب ريفرنس ليه للجزم هنا كده. هعمل كده ازاي؟ هنا هيجي دور الستيكي نود، هاجي ادوس عليها كليك، بعدين هاجي احرك في الاكس بالشكل ده. اول ما اشيل ايدي من على الماوس مثلا او البن، هلاقي ان الاكسس ثابت الكيوب ورجعت للمكان اللي هو كان فيها قبل كده. لو عملنا كده كنترول زد هلاقي ان الكيوب هو بس اللي اتحرك والاكسس فضلت زي ما هي، تمام. طيب لو جينا حركنا ديت في الزد كده هلاقي ان برضو الاكسس ثابته في مكانها ما بتتحركش. لو عملت روتيت كده هلاقي ان الجزم ثابت في مكانه، ولكن الكيوب هو اللي بيتحرك بالشكل ده كده. فانا يعتبر ان انا ثبت السنتر بتاع الجزم وبدات احرك الكيوب معايا بالشكل ده، وانا ثابت السنتر بتاعي بحيث ان انا ما بوظش السنتر. وانا مثلا بعمل حاجه مثلا محتاج الاورينتيشن بتاعها يبقى السنتر بتاعها هنا، وبس عايز اغير مكانها، فانا بشغل الستيكي مود دوت وبتحل لي ازمات كتيره جدا. خلونا ان احنا نطفيها، ندوس عليها كليك. بعدين في عندنا هنا اخر حاجه اسمها الترانسبوز اول سيلكتد سب تولز. هي دلوقتي مطفيه، هي دلوقتي بتعمل ترانسبوز او بتعمل موفمنت للكيوب اللي انا واقف عليه بس. ولكن لو جينا من هنا كده على السولو مود ودوست كليك، فانا كده بينت كل حاجه عندي في الموديل. وهاجي على الترانسبوز اول سب تولز او اول سيلكتد سب تولز، هدوس عليها كليك، وجينا حركنا الموديل ده كده هنلاقي كل حاجه عندنا بتتحرك في السين، تقريبا كل حاجه. ماذا لو ان انا مش عايز كل السب تولز بتاعتي تتحرك معايا في الاول ترانسبوز سيلكتد سب تول مود دوت؟ كل اللي انا هعمله هاجي هنا دوس كنترول شيفت كليك، ولو جينا حركنا كده هنلاقي ان مفيش اي حاجه بتتحرك، لان المودلز كلها بقت جريد وبقت مش اكتف او عليها زي خطوط كده او ترانسبيرنت كده بالشكل ده كده. كده معناها ان هي مش جوه المود بتاع الترانسبوز اول سب تولز. فعلشان ابدا ان انا اسلكت اوبجكت معينه او سب تولز معينه، هاجي كنترول شيفت كليك على الكيوب ده مثلا، هلاقي ان هو بقى اكتف معايا بالشكل ده. نيجي مثلا على البادي كنترول شيفت كليك، هنلاقي ان هو بقى اكتف كده. ولو جينا حركنا دلوقتي هنلاقي ان هما الاثنين دول بس هما اللي بيتحركوا. طيب
عايز انفرت السلكشن بدل الاثنين دول، هخلي كل حاجه تتحرك الا الاثنين دول. حاجه دوس كنترول شيفت كليك في الفاضي هنا كده واحرك كده، هلاقي ان كل حاجه عندي بتتحرك الا الكيوب والبادي اللي انا كنت مختاره. طيب عايز اشيل السلكشن ده، كل اللي انا هعمله دوس كنترول شيفت كليك ونسحب في الفاضي كده كده، انا شلت السلكشن وكل حاجه هتتحرك. لو عايز مش كلهم يتحركوا كنترول شيفت كليك في الفاضي كده، شلت السلكشن من على كله. وبالطريقه دي اقدر بسرعه من غير ما اقعد اطفي واشو السب تولز عندي من هنا كده، هي من وان بutton عندي هنا كده، اقدر ان انا اروح للمود دوت واشغله او اطفيه بالشكل ده كده. فتعالوا نطفيه علشان ما يغيرش اي حاجه من مكانها. وبكده يبقى احنا شرحنا معظم الحاجات الاساسيه في الجيزمو، وازاي احنا نقدر نتعامل معاه جوه الزي برش، وازاي نقدر نعمل موف وسكيل وروتيت، والمودز اللي ممكن نمانيبيوليت بيها الجيزمو ونغير مكانه، وازاي ان احنا نفهم الابعاد بتاعته وهو بيعمل ايه والقوه بتاعته جوه البرنامج. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنبدا نتكلم عن الكاستمايز منيو دي، لان هي فيها حاجات كتيره جدا لو ضغطنا عليها كده، فهي فيها اشكال كتيره جدا وفيها اوبشنز كتيره جدا. فلو غطيناها في الفيديو ده هيطول جدا، فنقسمها لفيديوهين افضل، فهنقولها ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. وبس لحد كده في الفيديو ده كل المطلوب منكم ان انتوا تعملوه ان انتوا تراجعوا على الخطوات بتاعت الجيزمو وتبداوا تحركوا الاوبجكتس وتشوفوها هي بتتفاعل ازاي مع الموفمنت والسكيل والروتيشن بتاعتكم، وتجربوا بايديكم اكتر من مره وتشوفوا الاختصارات اللي احنا قلناها طول ما احنا ماشيين. بس ولو انتوا حابين تتعمقوا اكتر في عالم ال 3 دي كاركترز، ففي دلوقتي سبسكريبشن بيزد مودلز على الديسكورد سيرفر، فهسيب لكم اللينك في الديسكربشن لو حابين يكون في متابعه شخصيه معايا. ولو المحتوى عجبكم فما تنسوش اللايك والشير، ولو عندكم اي اقتراحات سيبوها لي تحت في الكومنتس. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.